عشان لما اقول لكم ان ستات البيوت مفيش حاجه تستعصى عليها ويقدروا يعملوا اللي افخم المطاعم وافخم المحلات بتعمله، تبقوا تصدقوني. النهارده هقول لكم بقى على سر طاجن كوارع اللي بتعمله البراندات الكبيره والمحلات المشهوره، وبنشوفه كده احنا في الريفيوهات وبيبقى شكله كده يفتح النفس. هقول لكم النهارده نعمله ازاي، وتعالوا بقى شوفوا لي الجمال. بصوا بقى الكوارع كده مخليه بقى ولا فيها عظم ولا حاجه، واخده اللون الجميل دوت، والكوارع دايبه دوب حاجه كده اللهم بارك. عايزه تحطي بقى تحتيه ورق عنب شغال، عايزاه كده لوحده شغال. ويلا بينا نشوف عملنا الجمال ده مع بعض ازاي. اول حاجه الكوارع طبعا غسلناها مره واتنين، وبعد كده غسلناها بالدقيق والملح وبقت زي الفل معانا. ميه مغليه وهنزل بالكوارع بتاعتي. انا عملت معاكم قبل كده الكوارع وعرفتكم ان لازم انا بحب يعني الكوارع الاول بغليها بحطها في ميه مغليه في الاول، وبعد كده برمي الميه بتاعتها وبغليها بقى. بعد كده بحطها بقى في الميه بتاعت السلق بتاعتها، بتكون ميه تانية خالص. بصوا بقى الميه الاولانيه بتطلع بالريم اللي انتوا شايفينه دوت بالشكل ده. كل دي انا بتخلص منها وبشطف الكوارع بتاعتي، وبرجع احط ميه نضيفه تاني وفيها المنكهات وفيها بصلايه، وبرجع انزل الكوارع بتاعتي فيها وتتسلق وتبقى معايا زي الفل، وبملحها وبخليها كده تمام. وبعد كده بعد ما الاقيها اتسلقت معايا ببتدي اخليها من اي عظم فيها، وانزل بقى كده في طاسه ولا جريل بمعلقتين من الزبده او السمنه البلدي، وعليهم بقى كده حبه او معلقه كده من التوم، وننزل بالكوارع ونبتدي نشوح بيها بقى كده بالشكل ده. الكوارع بتاعتي دي مخليه يعني مفيهاش اي عظم، ونبتدي بقى كده نقلبه وندحرجها كده ونشوحها في الزبده والثوم زي ما انتوا شايفين كده. بقى شغل مطاعم على الاخر. بصوا مش هو ده اللي تعملوا مطاعم ولا ايه؟ سنه بقى كده من الخل، يعني مش هكتر، يعني تقريبا معلقه كبيره كده من الخل مش اكتر. وبعد كده هنزل عليها بصلصه من الطماطم. الصلصه دي مفيهاش اي حاجه. الكوارع بتاعتي طبعا متملحه وهي في السليق، فانا مش هضيف هنا غير حبه فلفل اسود وحبه ملح صغيرين قوي، دي الصلصه مش اكتر. الكوارع بتاعتي متملحه، بس اللي زياده عليها من غير ملح هي الصلصه، عشان كده زودت كده رشه بسيطه من الملح. ونشوح كل الكلام ده مع بعضه كده على نار عاليه كده. وبعد كده اجيب الطاجن الجميل بتاعي وهنزل بقى بالكلام ده كده فوقيه. انزل بالطاجن او هنزل بالكوارع جوه الطاجن بالشكل ده. في اللحظه دي بقى لو انتي عايزه تعمليها بورق العنب، غطيه ورق العنب في الاول وبعد كده فوقيه الكوارع. ويا سلام بقى وشوفوا لي الجمال. بصوا خلصنا كده ونزلنا كل الكوارع بتاعتنا في الطاجن، وهنا كده بقت زي الفل. انا بقى محتاجه بقى ان انا ارش عليها كده رشه من الفلفل الاسود على الوش زي ما بيعملوا كده المطاعم، وبقت جاهزه معايا. ادخلها بقى الفرن. بحطها من تحت خالص زي ما انتوا شايفين كده عشان تبقبق معايا، بولع من فوق ومن تحت. مش بتاخد معايا وقت لان هي طبعا مستويه. حوالي كده يعني ربع او تلت ساعه، وبتطلع روايح بقى مش قادره اقولك حاجه كده اخر جمال. وتعالوا بقى شوفوا لي جمال الكوارع. احلى حاجه فيها بقى ريحتها، ولا البقبقه اللي لسه بتبقبقها كده لانها لسه طالعه من الفرن. احلى طاجن كوارع تاكليه في الشتاء، يدفيكي بقى كده ويطبطب على قلبك كده بجماله وحلاوته اللي انتوا شايفينها ديت، مع حبه رز ابيض. وهتاكلي احلى طاجن كوارع مع شوربه كوارع بقى كده عليها كده عصره ليمونه، وادعيلي حاجه كده ولا تاكليها من افخم المطاعم. خلصت الفيديو، ما تنسيش انتي تعملي لي لايك عشان انا بتعب في الفيديو. مستنيه